كلن بطن كوكي والكوكيون بطن يا الله ما أسأل هيك، خلاص. ويقولوا تروح كوكي. زوزة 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 خربتي لنا بيت. زوزة ايه إلا زوزة. شو جابوا؟ كوكي، شو عم تعملي يا كوكي؟ حبيبي ولك شو عم تعملي يا كوكي؟ انا بفسر لك فهمان غلط، انا بفسر لك. لك لا عم تعملي فيها هيك ليه؟ طيب ليه؟ طول بالك يا خيي، انا بفسر لك. يا خيي لا بدي افهم ليش يا كوكي شو عم تعملي فيي هيك انت؟ طيب ليه؟ حبيبي انا بحبك. عم تدخني يا كوكي؟ عم تدخني؟ طيب ليه؟ ولك ليه عم تعملي بهيك؟ ليه بدي افهم، فهميني ليه؟ مش عارفه بكره عندك حفلة؟ عم تدخني لتنزعي صوتك؟ انه ما معه حق انت كمان، انه انت معقول عم تدخني بكره عندك حفلة يعني وصوتك عن جد رح تخربي حياتك انت. ما بتقنع يا خيي، ما بتقنع. عم نفسك. معه حق انت كمان، عشان عم بتدخني. اسألك.